بلي ما جبناش قهوة معانا قبيلة. تحكمها برك ما تبقاش parce que راني خايف الشتا، لازم تحكمها. الشتا اللي دوك واعرة برك، الا قاستها الشتا لازم نمسحوها بالماء. هذيك على بالك بلا بحال les couleurs parce que.